ماذا كان يطلق على الصين في هذاك الوقت؟ قديما، قديم الزمان، كان شنو يطلق على الصين؟ كوريا الشمالية. ها؟ كوريا. كوريا الشمالية؟ إيه. الصين كوريا الشمالية؟ والمحمودية؟ ما أعرف والله. لا للأسف ما أعرف. هنا يعرف. كينج كونغ. نعم. كينج كونغ. هاي بهارات. لا مو بهارات. لا شنو؟ رمز مال كونغ. لا. مال الدول الشمالية. لا. مو قوي بالجغرافيا. حلو. ولا واحد منكم يعرف؟ ويكيبيديا. ويكيبيديا؟ إيه. لا حبيبي لازم توثق الانستا مالتك، توثق الفيس مالتك بالعلامة الزرقاء حبيبي، تمام ها؟ الصين الشمالي. الصين الشمالي؟ تمام. نغير السؤال؟ السؤال يمهم، هذا ما جاوبت انتم تجاوبوا، متفقين؟ تمام، يلا نبدي. كم عدد العضلات التي يمتلكها الجراد؟ 8. لا، راح اعطيكم اياها من 500 وفوق. طبعا 650. 650؟ ايه. انا اقول 512. 512. 900. قد؟ 900. جراد. ايه. 600 استاذ. 600. 500. 500. حلو. ايش قد؟ 450. 450. بعد 50. 500. 500 بالعدل ايه. 550. 550؟ ايه. 1000. كل واحد بعد اختيار، انا مالي شغل. 550. 510. نفسيتك تعبانة. جوابك صحيح اللي هو 900 عضلة. عارف اذا كنت اول واحد يسوي وياه فزت. هسه راح نبدي بالسؤال الاخ، ركزوا. جواز هواية، هدايا هواية. بماذا يقيس العلماء شده الصوت؟ يلا فكروا بيناتكم. بماذا يقيس العلماء شدة الصوت؟ بمن؟ ديسل. غلط. بماذا؟ ما اعرف. بماذا يقيس العلماء شدة الصوت؟ شدة الصوت. ما اعرف. ما اعرف. حلو. كيان. ما اعرف. هيرتز التردد. حلو. نعم. هيرتز التردد. كهرباء. ما اعرف. تمام ما اعرف. تعرف؟ ولا واحد فيكم يعرف. جرب لي صوتك. غني؟ انت مو قلت غني؟ غني، هذا صوتك. تعال ومر على احبابك، تعال. تعال ومر على احبابك، تعال. عليت وما ربح كل من. تعال تعال اشتكيت عليك عد الله، اشتكيت عليك يا خايب، اشتكيت عليك عد الله. تعال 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 اشوفك من ترد عثران لي. سلام. والله عاشوا. ديسبل. عاشت ايدك صحيح؟ هنا جاوبت وهنا جاوبت. هسه راح نبدي السؤال الاخر. كم عدد اعين النحلة؟ النحلة كم عين عندها؟ ايش قد؟ ما تخاف الله. 80 عين عندها النحلة؟ النحلة 80 عين. شنو هاي النحلة اللي عندها 80 عين؟ 5. 4. 4. حلو. نحله. 4. 4. 4. 2. 4. 6. 10. 10. 2. النحلة عندها 5 عيون. النحلة عندها 5 عيون. زين. آخر سؤال راح أسأله. أويلي. من هو مكتشف أمريكا؟ يلا فكروا. من هو؟ لا. من هو مكتشف أمريكا؟ شلون اكتشف أمريكا؟ يعني شلون من مكتشف أمريكا؟ حطها بالاستكان مال شاي، شلون اكتشف أمريكا؟ لا. من هو؟ لا. من هو؟ جورج واشنطن. لا مو هو. اكتشفها؟ لا. عبد علي. من هو؟ سمعتوا؟ هسه شاركون دقيقة حبيبي، سمعتوا هسه؟ سمعتوا؟ شو اسمه كامل؟ هو جاوب لنا. شو اسمه؟ ما جاوب، ليش ما جاوبت لعد؟ انت يا صف؟ انا سادس. سادس؟ زين كاستك الضيم والقهر. تمام، هسه راح نبدي. هسه بما انتم جاوبتوا من هناك بقيتوا تعرفون ماذا كانوا يطلق على الصين في قديم الزمان في ذاك الوقت؟ شنو؟ يلا فكروا. فكروا. نعم. صور الصين. هذا المعلم. ها تعال يمي، تعال. ها زين، كم واحد عنده انترنت بالموبايل؟ انت وانت موجود؟ راح اعطيكم 3 دقائق. طلع اللي بيكم يطلع الجواب راح يفوز بسرعة. بسرعة، يلا، مو عندك انترنت. ماذا كان يطلق على الصين قديما؟ بسرعة. المغول؟ يلا. شنو هي؟ كاثاي. تعال. تعال، عاشت ايدك، عاشت ايدك. زين، هسه رحت للسادس؟ رحت للسادس؟ لا، رحت للسادس. رحت للسادس؟ ايه. اكو ضيم وراك مو؟ ايه للاسف. وقهر. هواي. بلاوي. حيل. حلو، عاشت ايدك. هاي الهدية. sorry. العفو. هاي الله يعطيك حبيبي. هاي الهدية مقدمة من brand outlet قسيم الشراء، العنوان والتفاصيل داخل الظرف. يا شباب، هم شاركوا لكم هدايا؟ المفروض هيك؟ المفروض هيك. زين اشارك وياهم شلون؟ شارك تجي شارك. انت فزت، شنو انت جاوبت؟ okay لا. هاي وحدك. زين احنا قلنا يجاوب، وهنا الغالي تعال. انتم مدخنين؟ اي. اول احط لك package كامل، package كامل. تسلم. مال ارجيله معسل وفحم وكل شيء، بعد تروح قبل. للاسف مو من قوات النرجيله. ما تحب النرجيله؟ للاسف. من وياك من اصدقائك؟ واحد جوا. هاي ما دخل، هاي هديتك. هاي هدي، بدل انت وياه؟ لا تطردوك. طيب الهدية.